أهلا وسهلا فيكم رفقاتنا لهالفيديو الجديد من فيديوهات قناة تقنية عربية. بهذا الفيديو أصدقائي رح نتعرف على طريقة تكرار الصور بالفوتوشوب. خليكم معنا. وقبل ما نبلش الفيديو يا شباب يا ريت تدعمونا بالإعجاب وتشوفوه للنهاية لحتى يزيد انتشاره. عم تشوفونا أول مرة يا ريت تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. عندكم أي سؤال عن تكرار الصور بالفوتوشوب اتركوا لي إياه بالتعليقات أسفل الفيديو. فمثلا أنا حابب على هي الخلفية البيضاء كرر نقوش عربية أو فسيفساء من شكل معين. تمام؟ بروح لعند اوبن. أنا سحبت عن طريق الانترنت عدة نقوشات. رح أخذ هذا النقش مثل ما أنا شايفين عندي هذا النقش. بالبداية أول شيء إذا حابب صغر أنا من هذا النقش شوي، شايفين فيني عن طريق هي الأداة اللي هون عندي أداة القص، شايفينها؟ فيني أحدد المسافة اللي بدي قصها ومن ثم بالضغط على انتر بقص هالجزء هذا فقط من الصورة. أنا مالي حابب عدل، خلص بتركها مثل ما هي. بختار أداة السهم مثل ما أنا شايفين وبعمل كنترول A يعني بعلمها كلياتها، ومن ثم كنترول C نسخ، وبروح لعند الخلفية البيضاء اللي عندي اياها وبعمل كنترول في. بنلاحظ انه هي الصورة صارت عندي هون. طب انا اذا بدي كررها او بدي مطها على كامل الخلفية صراحة رح تطلع الصورة ممطوطة وقياساتها غير صحيحة. تمام؟ بعملية التكرار رح تطلع هي النقوش متشابهة لبعض 100%. طب شلون بدي اعمل عملية التكرار بضغطة زر واحدة؟ الطريقة بسيطة وعلى الشكل التالي. برجع لعند الصورة اللي حابب أنا أكررها مثل ما أنا شايفين وبعمل كنترول أول إنه أنا باخذها كلياتها بالكامل، ومن ثم بنتقل لعند إيديت، ومن ثم بنتقل لعند خيار Define Pattern. بيعطيني هالنتيجة هي أو هالواجهة هي اللي ظهرت قدامي، ومن ثم بقول له موافق. بنتبه إنه هو اختار لي هي الصورة اللي فعلا أنا بدي أكررها، ومنلاحظ إنه اسمها موجود. بقول له موافق، ومن ثم برجع لعند الصورة أو الخلفية البيضاء اللي حابب كرر عليها الصورة السابقة اللي ذكرناها. برجع لعند الخلفية البيضاء اللي بدي كرر عليها الصورة السابقة اللي أخذناها قبل شوي. منلاحظ أنه عندي هون بهذا اللاير خيار القفل جنبها لهي الخلفية، بقيم إشارة القفل من عليه. منلاحظ أنه تفعلوا عندي هدول الخيارات كلياتهم، ومن ثم إما بضغط بالزر اليميني عليها وبختار Building Option، تمام، أو بضغط عليها ضغطتين متتاليتين بهذا المكان الأبيض تطلع لي هي الخيارات. إذا رح أعيد، إما بضغط زر يميني وباخد Building Option. منلاحظ إنه طلعت لي هي الواجهة مثل ما أنا شايفين، وعندي قبل آخر خيارين في العبارة نفسها Pattern. تمام، بختارها وبحط قدامها إشارة الصح، تمام، وبضغط عليها. منلاحظ إنه هون في عندي هي الرسمة مثل ما أنا شايفين أو هذا المربع، ومنلاحظ إنه أعطاني هون خطوط. رح اختارها واضغط على هذا السهم، ورح لاحظ انه الخلفية المزركشة عندي نزلت هون. انا طبعا منزل خلفيات سابقة، رح اختارها. منلاحظ طلعت عندي بهذا الشكل الكبير والممددة على كل الرسمة. طيب بضغط ضغطة هون طبعا على المكان الرمادي، ومن ثم هذا الخيار بنزله بهذا الشكل. شايفين كيف تكررت معي الرسمة بشكل متناسق 100%؟ شايفين؟ طبعا فيني نزل قد ما بدي وكبر قد ما بدي. شايفين؟ عندي خيار اضافي اللي هو الشفافية فوق، شايفين هو 100%. فيني خفف منه، كذلك الامر خفف الشفافية لهالخلفيات المتكررة ورا او زيدها. كذلك الامر عندي هذا الخيار اللي فوق فيني اعمل بعض التعديلات مثلا بالالوان وما الى هنالك. هذا الشيء انت بتجربه بايدك، ومن ثم بعمل موافق. شايفين شباب كيف تكررت هالصورة عندي على كامل الخلفية؟ شكرا لمتابعتكم أصدقائي، وإلى اللقاء بفيديو جديد من فيديوهات قناة تقنية عربية.